عسلامة ومرحبا بكم في قناتي مطبخ عبورة. اليوم جيتكم ب recette يويو، طريقة سهلة وبسيطة بمكونات موجودة في كل بيت. هوني خذينا زوز بيض وباش نحطو عليهم 70 جرام سكر وواحدة سكر فانيليا. بالطبيعة نخلطوهم بالقدا باش نذوبوا اك السكر متاعنا. كيما تشوفوا هوني نخلطوهم بالقدا لين هكا البيض متاعنا يفتح. كيما تشوفوا هوني باش نحطوا 70 مليلتر حليب، وباش نحطوا 70 مليلتر زيت نباتي، وباش نحطوا شوية عطرشيه هكا à peu près 3 ملاعق كبار. كالعادة نخلطوهم ندمجوهم بالقدا. وهوني عندي رطيل فارينه مغربلته déjà انا، ونحط عليهم زوز خميره جاتو باعتبار 20 غرام زوز. كما تشوفوا هوني déjà الكيلات هذوما يجيكم ال pâte قد قد déjà، وانتم والفارينه ساعات فارينه تشرب ساعات لا. كما تشوفوا هوني ال pâte متاعنا ما نعجنوهاش، juste نلموها لمين. كما تشوفوا هوني شوفوا ال pâte كيفاش هكا طرية. وهوني باش نحطها في sachet ترتاح نصيف ساعة كيكا باش هكا تبدا لنا souple في الحلال. وهوني بعد ما ارتاحت ال pâte متاعنا باش نبداو في طريقه اليويو متاعنا تحضير. كما تشوفوا هوني ناخذ ديما شوية ونخليو ال pâte في ال sachet باش ما تشحناش. هوني نكعبروها ونبداو نحلو ال pâte، وباش نوريكم كيفاش الخشن متاع اليويو باش ما يجيكمش هكا كبير وما يجيكمش صغير. وبالنسبة للي ما عندوش القالب متاع اليويو ينجم ياخو مثال كيس دوره وبالقمه هكا تضرب في الوسط هكا تجيك كعبه اليويو. كما تشوفوا هوني ال pâte تلقاها هكاكا بالضبط. وبالنسبة لطريقه الحلين ديما تحل وتقلبها على وجهها هكا، تحل وتقلبها على وجهها باش ال pâte ما تتقلصش، تقعد لك ديما هكا كعبه نفسها. كيما تشوفوا كعبه اليايو كيفاش جات، تنجم تعملها كعبه كبيرة، ديما اختياري الشكل معناتها، تنجم تعملها كعبه كبيرة على الاخر. وكيف العادة نكملوا ال pâte الكل مع بعضها. وتوا باش نعاودوا نحلوا ال pâte مرة اخرى. كيما تشوفوا تحل تقلب ال pâte، تحل تقلب ال pâte. وانتم ما تنساوش تدعموني في قناتي وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكان عجبتكم هكا الفيديو متاعي ما تنساوش باش تعملوا لي commentaire وتفرحوني وتشجعوني. وكما تشوفوا هكا كملنا حليناهم الكل. عندنا astuce باهيه باش الزيت هكا ما يفورناش، معناها مدش بالكشكوشه الزيت، نحطوا مغرفه ولا فرشيطه حديد مع الزيت متاعنا يبدا يغلي. وباش ديما نتستيو الزيت اللي هو يغلي بالكدا بالكدا نحطوا كعبوره هكا من ال pâte، كي تبدا تغلي هكا نحطوا كعبه اليويو متاعنا. كيما تشوفوا هكا دوما باش نحطوا اليايو direct باش يطلع الفوق، معناها الزيت هكا سخون برشا، ما نحطوهش في زيت بارد باش اليويو ما يجيناش مزيت. كيما تشوفوا ريتو اليايو direct بدا يطلع، نخليوهم يحمروا وبعد نقلبوهم. وتوا باش نمشيو نحضروا الشحور متاعنا. باش نستحقوا كيلة ماء عليهم كيلتين سكر، وبالطبيعه قارص، وباش نحطوا زاده شوية عطرشيه. juste توا نحطوا كيله الماء ونصبوا كيلتين سكر. وعلى نار متوسطه، ونخلطوا بشوية بشوية باش نذوبوا السكر متاعنا. وتوا دوب ما بدا يغلي نحطوا القارص، نعصروا القارص، وبالطبيعه نزيدوا شوية عطرشيه. كيما تشوفوا هوني هكا زدنا العطرشيه. وباش نعرفوا اللي الشحور متاعنا هكا جا باهي، بالمغرفه نمسوا هكا الطرطوشه متاع الملعقه ونمسوها، نحسوها مش يابسة، تلقاها كيما العسل بالضبط. وهوني اليويو متاعنا يبدا سخون والشحور يبدا بارد. نحطوا اليويو تلقاه سخون، نحطوه في الشحور يبدا بارد، ونحطوا اك الجلجلين. تحبوا تزينوها باللوز المرحيه، بوفريوه مرحيه، كل واحد وكيفاش يحب. كيما تشوفوا هوني قاعدين نشحروا في كعبه اليويو. اسهل طريقه تنجم تعمل بها يويو وتجيك بنه بنه بنه. كيما تشوفوا هوني توا اليوم تاعنا حضر، شوفوا محلاه déjà يشهي على الاخر وهكا طري. كيما تشوفوا ها باش نجرب لكم طرية. وهوني نقول لكم باي باي.